السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بهنيه، تكونوا بألف صحة وانتم تفرجوا في هذا الفيديو، امين يا رب العالمين. قبل ما نبداو الفيديو تاعنا، الصلاة والسلام على خير الانام. البنات حندير حريره تجي اكثر من رائعة. البنات الحريره ما كاش اللي ياكلها عندي وما تعجبوش. عندي ثلاثة زروديه، عندي قرعه، عندي البصل، عندي طوماطيش لازم تكون حبه كبيرة، عندي البطاطا، عندي الثوم، والبنات الكرافس انا نكونجليه باش ما يفسدليش، وعندي bien sûr الحشيش، الحميصه، وشوية تاع اللحم. نبداو على بركة الله في تحضير الوصفة تاعنا باش الفيديو تاعنا ما يجيش. بسم الله على بركة الله. الحاجة الاولانية البنات نديرو ليدام سمن ولا مارغرين، زيت، بسم الله، ونطيب في القدرة تاع الفخار. البنات كي طيبوا بها surtout المبتدئات ما تقويلهاش النار، على نار قليله باش ما تترتقناش القدرة تاعنا. alors واش نديرو؟ اللحم نطيب بالرقبه، نطيب بالجناحتين، اللي جات كيما نقولوا اللي كاينه اللهم بارك. عندي هنا قطعه تاع اللحم، انا نديرها الدجاج واللحم باش تعطيني بنه ولا اروع. الخضرة تاعي نقطعها عشوائيا، هانيك، بسم الله، هكذا الثوم كلش نقطعوه عشوائي. نضيف الحشيش والكرافس، مصبره، بسم الله، زوج ملاعق يكونوا كبار. والبنات انا ما نطيبش الشوربة كل يوم، نديرها كل يومين، ما نطيبش كل يوم شوربة. الحميصه تاعنا واش نحتاجو؟ بسم الله، الملح اسود، كركم، عكري، بابريكا، الزنجبيل، وراس الحانوت. خيروا نوعية تكون جيدة. خليها البنات تتقلى لي très très bien على نار قليله، ما نتقلق لهاش كامل، وندير لها الماء يسخن. بالك surtout المبتدئات كي تبدا تتكتك هكذاك تروحوا ترموا لها الماء بارد، بس تقدر تترتق بعد الشر. نديرها على نار قليله ونخليها انا ديما نبدا بها هي الاولانية في رمضان، ونخليها طيب بعقل عقلها، نقليها très très bien، ومن بعد ما نقليها très très bien نضيف لها الماء ريتله ونص الى تقدروا حتى لزوج ريتلات. كي طيب البنات باش من بعد نكملوا الفيديو تاعنا كيفاش نزيد لها المرمز ولا فريك كيما تحبوا. مع الاخير كي قريب مور ما نرحيها باش ما نحرق لكمش les étapes، خليها طيب دوكا من بعد نكمل الفيديو تاعنا. البنات نديرو اللحم الحلو بدون اللحم، واللي حاب يدير له اللحم يدير له. انا دايرته معكم في القناة بدون اللحم وباللحم. عندنا هنا البنات كيله تاع العينة وتاع المشماش، نزيد لها تانيت الزبيب، كيلو قيس كيله. ندير لها الماء سخون، بسم الله، ونخليها تترنخ. نروحوا مع بعض نحضروا اللحم الحلو تاعنا. نحطوا السمن ولا مارغرين كما تحب البنات، القرفه ونجمه الارض، يعني شريتها البنات كسرها لي وليدي. نفس الطبسي اللي كيلت فيه الفواكه المجففه ندير السكر، كيله سكر، كيله تاع المزهر، ما ديروش الماء، كيله تاع المزهر، كيله تاع المزهر كما قلت لكم. نديرهم فوق النار حتى يذوب لي السكر، نزيد لها القارص على هذاك باش la sauce تاعنا ما تخرجناش كحلة، تخرج transparente تشهي. دوك نديه فوق النار حتى كما نقولوا نصيبوا السكر تاعنا دابل. بغيت عندي حبيبه تفاح لقيتها تدور في الفريجيدار، دوك نقشرها باش مع الاخير نديرها في اللحم الحلو تاعنا ونرمدها في الجلجلان كتزيين. لي السكر البنات ورفد لي الغليان، نبدا نرمي الفواكه المجففه تاعي برك اللي نخليها مع الاخير باش ما تطلقليش الكحوليه. بسم الله. تحبوا ديروا الكيوي، تحبوا الفاكهة اللي حبيتو. ترفد الغليه شوية البنات باش من بعد نرمي العين. خليت الخضرة تاعي كيما راكم تشوفوا البنات تبقبق وخليتها تعسل. نضيف لها الماء الساخن وواحد ريتله ونص الى زوج ريتلات، ونخليها من بعد نكمل الفيديو تاعنا. ماشي دوكا اللي ندير الحار البنات، ما تنساوش من بعد الحار parce que يطلق بنا ولا اروع في الشريبه تاعنا. دوك كي عمرتها نخليها طيب بعقل عقلها. البنات بعد ما تنفخت لي المشماش دوك نضيف العينة تاعي، parce que علاه نحب نضيفها مع الاخر parce que تطلق قلنا الكحوليه. voilà زين نخليها طيب شوية البنات. نزيد نضيف له ديك الحبيبات التفاح، نزيد نخليها معاهم الطيب لي تانيت. مع الاخير مغرفه صغيرة برك تاع العسل نديرها فيه، وكما نقولوا بضع قطرات تاع المزهر، ونزيد له شوية ونطفي عليه، يكون اللحم الحلو تاعنا جاهز. بضع قطرات تاع المزهر، هذا ما كان. لمسه اخيرة البنات، تحبوا اللوز effilé، كاوكاو effilé، كيما تحبوا. ومن بعد الحبة تفاح تاعنا نرمدها في شوية تاع الجلجلان كتزيين، باك تشوفوا معايا في صحة التقديم. البوراك البنات، غليت البطاطا، درت لها الملح، ندير شوية مارغرين، يعني بزاف الملح، ندير لها دوكا الملح باش تجي بنينه، باش تجي مليحة. وما بديا سخونة نخلطها باش تذوب المارغرين مع الفرماج. الزيتون اخضر تاع الزيت، الكركم، حبيبه تاع البيض، شوية تاع الهريسه، parce que وليداتي صغار ما نقدرش ندير بزاف الهريسه، ندير غير شوية برك. voilà البنات، نسكرفج حبيبه بيض هنا في الخشين هكذا، يجي بوراق ما ولا اروع. بنات المعدنوس، البصل، هم البنات جيدا، ونبدا نطليها فيهم في البوراك تاعنا. نجيبو البوراك تاعنا، انا عندي هادو تاع ماشي تاع الماشينه، surtout المبتدئات. نطوي برك شوية هنا ونحط الحشوه تاعنا هكذا. هما فيهم عده طرق تاع كيفاش نطووهم. الفرماج باش ياكل تجيه الفرماج، ونغلقهم البنات هكذا وهكذا. تحبوا ديروهم في ال air fryer، تحبوا تقلوهم، تحبوا ديروهم في الكوشة، كيما تحبوا هكذا. ونبدا نلوي البنات هايك، انا نحبهم سميمنين باش اللي يشوفوا وحده كيما نقولوا تشبع. هاي تحبوا تقلوهم قلت لكم في ال air fryer، تحبوا في الزيت، كيما تحبوا نقلوهم باك تشوفوهم هاي في صحتك. تحياتي لنهاية الفيديو، هاوليك البوراك ديالنا البنات الاكثر من رائع، مقرمش والبنه روعه. وهاوليك الشوربة تاعنا، الحريره تاعنا plutôt، مع اللحم الحلو ديالنا بدون لحم. ان شاء الله الفيديو تاعنا اليوم ينال اعجابكم. تهلاو البنات في روحتكم، درتو فيها. سلام.